السلام عليكم مشاهدي قناة دجاز بيوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. وهذه المرة مع مؤونة رمضان أو كل واحد شنو كيقول ليها، اللي كيقول ليها العولة، كاين اللي كيقول لها. المهم انا من كيقرب رمضان كنكتب في واحد الورقة داكشي اللي خصني، كنمشي كنشريه دقه واحدة. اذا كما كتشوفوا معايا هاد المنتوجات كاملين كاينه فيها منتوجات مغربية، تركيه، مصرية. محل اسمه صحارى في ال North East. اذا الفول هذا واحد من تركيا، واحد من مصر. كذلك الجلبانه هذه الخضراء من جهة هذه. كاين اللي كيدير فيها مليجات، كاين اللي، ولكن اكثرية المنتوجات من المغرب. هذه من كندا، okay، هذه من كندا. معروفة كندا حتى بالعدس. انا جبت خديت جوج. معروفة كندا كذلك حتى بالعدس، غير العدس ديالهم دغيا كيطيب، 10 دقائق 15 دقيقة دغيا كيطيب. كذلك جبت هنايا الزنجلان، هذا الزنجلان ماشي الابيض، داك هذا الصفر من مصر، جبت جوج. يعني شريت داكشي اللي ناقصني. هذه الشعرية اللي غندير ان شاء الله في الحريره، هذه غالبا من المغرب، وديما كنقرا les ingrédients، المكونات. اذا هي كاتبين حلال. اذا لان الوقت تغيرات، ما بقاتش كيما كان، اي حاجة دابا خصك تشريها خصك تقلبها. وما كنشريش الاشياء اللي معجونه، دائما كنشري الاشياء اللي حبوب. هذه اللوبيه الحمراء kidney beans، وشريت جوج ديال البيضة. هنايا الحمص باش نفزقوه للحريره البنات، حتى هو من كندا. شريت كذلك الخميره، ولكن ان شاء الله من هنا لقدام نبقى ندير الخميره البلدية. حتى اتاي عندهم، اتاي ديال المغرب سلطان حتى هو جبتو. وهنايا لقيت عندهم الحلبة، جبتها. بنات confiture عيشه، تبقاو تردوا البال، لان واحد ال confiture هزيتو لقيت فيه E 120. اذا ديما شوفوا les ingrédients عاد هزوا الحاجة. كذلك جبت ماء الزهر. وهنايا الى لاحظتوا هنا لقيت عندهم هذا اللحم ديال ال goat bones، العظومه ديال المعزي. صراحة اول مرة كنشوفو عندهم وجبتو باش نجربو. كيجي زوين هكايا، في ترميه مع les soupes، ترميه مع بزاف د الاشياء، كيعطي واحد البنه. هذا بنات السردين ديال المغرب بالزيت النباتي. وبالنسبة لهذا الزيتون هذا شريته، هذا من الفاسيه كما قلت لكم، كتجي بزاف المنتوجات من فاس. هذا غنشدو وغادي نشرملو. كاين اللي مشرمل، ولكن كيعجبني نشريه هكايا يعني خام وانا نشرملو في الدار ديالي. والشريحه شريت غير هادشي قليل لان déjà عندي شريحة. هذه شتي السمن، بقاو تردوا البال لان كاين السمن اللي كيزيدوا ليه ملونات. شريو حاجة طبيعية باينة. هذا التمر. وهنايا شريت السميده الخشن، يعني السميده الغليظة، غير واحد جوج، لانني déjà انا عندي السميده. نتوما كما كتشوفوا هذه راه ماشي خناشي ديال السيمه، اول مرة شفتي صحابني خنشه السيمه، هادو راه الخنشه ديال الطحين. هذه semolina، السميده. الرقيقه، وهذا دقيق القمح الكامل. هادو ما شريتهمش من داك المحل، وانما شريتهم من محل اخر. وشفت ال ingredients. كذلك هذه لبنه تركيه. اذا المنتجات التركية عندهم كذلك. وهذا البنات دانون كنشريه، ما عرفتش شكون اللي داز ليا واحد الفير عندنا في الدار. هذا باش زوين، هذا يوغورت اللي ما فيه حتى شي يعني مضافات. كتشدي ممكن ديري فحال مايونيز، تخدمي به مع شوية الزويته، شوية الملحة والبزار، كيكون فحال دانون مسوس، يعني بلا ما تستعملي داك المايونيز. وهنا كذلك ما جبتش بزاف من هاد الزيت الفاسيه، بغيت حتى نجربها نشوف كي دايره. مع كنت انا كنشري هذيك الوزانيه، خديت هذا فيه شي طرو نجربها، الا عجبتني عاد نجيب ديال 5 يترو. وهنا الزيت النباتية هذه لقيت عندها حتى انواع الصابون. راه دابا نحط لكم في الفيديو دابا تشوفوه. هذا الصابون ديال الكف عادي. اذا البنات هذه غير بعض الاشياء اللي كانت ناقصاني. انا قلت لكم منين كنجيبها، راه كاينين محلات هنايا. هذا المحل باش زوين، ماشي بحال المحلات العربيه. هذا كيبيعوا بالجمله، يعني كيكون عندهم ثمن ناقص على ان كاينين من هادو كيجيو دوك المحلات العربية لهنا اللي كيبيعوا المواد، يعني اللي حلال راه كيشريوها من هنا وكيبيعوها، كيكون الثمن كيزيدوا عليها. اللهم سيري المحل فين كاين وكتشريه رخيص. وهنايا البنات نوريكم هذه اش تعرفوها، هذه بحال هذيك باش كترمي الخبز. كندير الخبزة ديالي هنا وكنرمي على اتساع. انا ديما كيحرقني الفران يا. ايوا هادو هما البنات المشتريات اللي بغيت نقول لكم، راه بان راه يمكن لكم تشريو اشياء حبوب، ما تشريو شي حاجة اللي مطحونه اولا معجونه اولا sauce tomate. راه يمكن لينا نشريو مطيشه ونصايبو في دارنا. هذا ما كان البنات. شكرا على مشاهده الفيديو، واللي بغى المكان منين كنتقدى يقولها ليا في صندوق التعليق ونرسلها ليه. وشكرا كثيرا، وعواشركم مباركة ورمضان مبارك سعيد، دخل عليكم بالصحة والسلامه. شكرا. الكيسة ديال الحمام 4 دولار، محل صحارى، منتوجات المغرب. فيه هنا الصابون، جميع انواع الصابون. هذا صابون الغار غزال، كتغسلي به حتى شعرك. راه حطيت فيديو في القناة، والجسم جميل.